السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة من الفيديوهات اللي كنشوفوا فيها مسائل ديال التطوير ديال القدرات ديالنا في ويكيبيديا. اليوم غادي نشوفوا كيفاش ندخلوا تصويره في مقاله ديال ويكيبيديا، اللي هي واحد الحاجة اللي بزاف الناس كيبغيو يديروا. اول حاجة خصنا نديرو هي غنحاولوا ندخلوا لهاد المقالة ديال ويكيبيديا. مثلا حنا بغينا نديروا قصر الباهيه، اذا غنقلبوا على قصر الباهيه في ويكيبيديا وغادي نشوفوا المقالة ديالها اللي كتهضر على قصر الباهيه في مراكش. ملي كندخلوا لقصر الباهيه والمقاله ديالو في مراكش، غادي نمشيو نعدلوا المقاله، يعني الفوق غادي تلقاو التعديل. غادي نحاولوا نديروا التعديل ماشي اللي فيه الكود، انما التعديل الاخر، لانه سهل بالنسبة لينا باش نزيدوا التصاور. ها حنا دابا دخلنا للتعديل ديال المقالة، غادي نحاولوا نزيدوا التصوير. باش نزيدوا التصويره غنمشيو لهداك المنيو اللي الفوق اللي فيه ادراج، يعني هذيك ادراج هي كيفاش حنا غادي نحاولوا ندخلوا التصويره في المقالة. من بعد ما اختارينا البلاصة فين نديروا التصويره، دابا البلاصة فين نديروا التصويره هي مورا هذوك جوج نقاط، شتيو كاين référence تما واحد جوج، موراها جوج نقاط، تما غندخلوا التصويره غنديروا الادراج. اذا ها هو ادراج، غتدخل الصور والوسائط، وغادي تقدر ديرها باي لغة بغيتي. هاد الصور والوسائط ملي غندخلوا لها غتعطينا اللائحة ديال كاع التصاور اللي كاينين في المستودع ديال التصاور اللي سميتو ويكيميديا كومنز. غادي نقلبوا على قصر الباهيه، غنقلبوا على قصر الباهيه بالانجليزية. علاش؟ لانه الاغلبية ديال التصاور كيكونوا بالانجليزية. فندخلوا نكتبوا باهيه palace اللي هو قصر الباهيه، وغادي نلقاو وحده من التصاور ديال قصر الباهيه اللي بغينا نزيدوها، هي التصويره اللي ربحت المسابقة ديال ويكي تهوى المعالم في المغرب في 2019. هذيك التصويره ديال قصر الباهيه اللي ربحت الجائزة هي اللي غادي نزيدوها للمقاله. فكيفاش غادي نختاروها؟ غادي نمشيو غنبركو عليها. احنا دابا غادي نبركو على التصويره وغادي نزيدوها للمقاله. قبل ما غادي نزيدو المقالة غادي نختاروا بعدا اننا نستخدموها، راه كاينه الفوق على اليسار استخدم الصورة. ومني غادي تبغي تخدم هاد التصويره غادي يطرح لك اسئلة، غيقول لك خصك تزيد شي تعليق وتزيد نص بديل. اذا التعليق هو داكشي اللي تتكتب تحت من التصويره، بحال راه التصويره الاخرى مكتوبة فيها قصر الباهيه من الداخل. اذا في هذا التعليق غادي نكتبوا بان هذا هو قصر الباهيه. وديك النص البديل شنو هو؟ النص البديل هو النص اللي الا ما بانتش التصويره، كان شي مشكل تقني مثلا، اشنو هو النص اللي غيكون؟ نكتبوا حنا مثلا في النص بانه هذه راه هي الصورة ديال قصر الباهيه في مراكش، باش حتى الا ما بانتش التصويره يعرفوا الناس اشنو خصو يبان بلاصتها ويحاولوا يصلحوا ديك المشكل. ملي غادي نديروا هذا التعليق وهذا النص البديل، نقدروا دابا ندخلوا التصويره في المقالة. غنديروا ديك البوطونه ديال الادراج، فملي غادي ندرجوها غادي تبان التصويره في المقالة، ها هي في البلاصة اللي قلنا على اليسار لان هادشي بالعربية. نقدروا نكبروها كما كتشوفوا، ها هي نقدروا نكبروها، نقدروا نديروا الحجم اللي بغينا وكنشروا هذيك التغييرات. ملي غنشروا التغييرات غادي يولي داكشي كاين في المقالة. ولكن قبل ما غادي نشروا التغييرات غادي نكتبوا اشنو درنا باش هذوك الاداريين يعرفوا شنو درنا. فاحنا في هذه الحالة غنكتبوا راه حنا زدنا التصويره ديال قصر الباهيه في المقالة النيت ديال قصر الباهيه، وغادي ننشروها. ملي غادي ننشروها غادي يبان لنا بانه التصويره ديالنا راه كاينه في المقال، واي واحد دابا غادي يدخل المقال غادي يلقى باللي هذه التصويره راها كاينه دابا. وهذه طريقه سهلة بزاف باش اننا نزيدوا التصاور.